واش ما كتشوفش الطريق البشر؟ اسمح لي يا خويا. واش هكا كتسوقوا في كازا؟ كنتي غتهرس ليا ضفاري. ضفارك؟ اختي، هادي كازا ماشي جنيف. هكا كنصوروا رزقنا هنا، ماشي كنلعبوا البيانو. صافي يا سيدي، ركز مع السوقان ديالك. هاد الصداع ما غيوصلناش للاجتماع، غيوصلنا للسبيطار اولا لرامياو. غير تكالمه، ما كاين لا سبيطار لا والو، غير الشيفور العزيز كيسحب ليه مركب خناشي ديال البطاطا غادي بيهم لسوق السبت. خناشيد البطاطا؟ اييه، البطاطا احسن. البطاطا ما كتحلش فمها وما كتشرطش في السوقان. هاد المصيبة اللي هاز معايا هي اللي غتخرجني على عقلي قبل ما نوصلوا. عافاك شوية ديال السرعه، راه عندنا مواعيد مهمة وما بغيناش نتعطلوا. صافي وصلنا. فين وصلنا؟ هادي يالاه نص طريق خايته. وصلنا للنهاية ديال الصبر ديالي. نزلوا كملوا في طاكسي ديال البيانو.